الخير عليكم، مرحبا بكم. توجور مازلنا في حلويات بريستيج، حلويات العيد. اليوم جبت لكم قلوب تاع الشبيكه اللي هو ستان غاتو تري كلاس كومون دي اون فورم دو كور. هاد لي كور هادوما راكم تشوفوا اللي ينباعوا تاع فيهم اون ديري مشبك من التحت، دوك باسكو راني درت لهم شوكولا بلون باش نربحوا الوقت ونديرهم في الثلاجه. لازم نخليو هذاك الفراغ. هنا درت لهم شوكولا بيضاء، لكم الاختيار ولا حبيتو ديروهم شوكولا اولي ولا شوكولا نوار. هنا راني عمرت هذوك لي ترو تاع لو مول تاعنا، حطيتهم في الثلاجه باش نربحوا الوقت. اون فا اتاكي صابلي ديالنا. دونك لي صابلي تاعنا سي اون بات بازيك. عندي هنا 250 غرام زبده، عندي 2 مغارف سكر غلاس، عندي 2 مغارف مايزينا. رايحه نضيف ان نوف بلس ان جون، دونك عندنا حبه بيض زائد سابار هكذا. هنا راني درت لافاني. هنايا حنعطر لي صابلي ديالي ب2 مغارف تاع المعجون غو ابريكو، ولا حبيتو ديروا غو فريز لكم الاختيار. صدقوني شحال يجوا بنان هاد لي صابلي هادو. ولا عندكم نتوما كاش طريقه تاع اللي ديروها تاع لي صابلي ديالكم تقدروا تابليكيوها. هنايا انا رايحه نضرب جميع مواد مع بعض باش من بعد نضيف الفارينه ولا لوفور. بعد ما لميت لاباط تاعنا بالفارينه راني حليت بشويه بات سابلي، دونك درتهم فورم كور. انا هاو لو مول ديالي، هذا هو الشكل هذا اللي يجي على سوا على لو مول تاع لو كور شبيكه تاعنا. ورايحه نديرهم يطيبوا على درجه حراره 160 درجه هكذا. الان راح نديروا لافارس. واش فيها؟ دونك هنا عندي كاس تاع البسكويت مرحي اللي حبيتو بيمو واش عندكم في الدار. هنايا عندي كاس ثاني تاع المكسرات، هنا باسكو على بالكم انا حلواتي ونخدم حلوه العراس. دونك كان عندي كميشه منها تاع اللوز، شويه جوز، شويه كاوكاو، حمصتهم وكون كاسيتو هكذا رحيتو غوتيرمون باش يجينا هذاك لو كروكون. هنا رايحه نضيفو. هنايا عندي خليط تاع العسل، درت 4 مغارف عسل ودرت له شاميه، فتت له شويه شاميه. هاد الخليط اللي رايحه نلم به هاد لافارس. صدقوني شحال تجي بنينه هكذا، سورتو كي ندوبو الشاميه مع العسل لازم لافارس تجينا طريه ما تجيناش يابسه هكذا. دونك عندي 4 ملاعق تاع العسل هكذا. هنا اصدقائي رايحه نكمل بشويه مزهر. هنا تصدقوني المزهر، البنه تاع المزهر، العسل، الشاميه، سي تري بون اوسي. هنا هاي اللي قعدنا يفرس ليكيد هكذا. دوك انا نجبد لي كور تاعنا اللي راهم في فريجيدير في الكونجيلاتور يابسين هكذاك، نعمرهم لو طون اللي يطيبوا لي لي صابلي ديالنا هكذا. ونعاود نبدا نعمر لافارس تاعنا بشويه هكذا باش ما تكسرناش. عبالكم الشوكولا سي فراجيل وسورتو كي نخدموها في سخانه هكذا. نجيب الصابلي ديالنا هكذا ونحطو فوقها هكذا اصدقائي. هنا عندي كاوكاو محمص ورحيتو رقيق. نبداو بشويه هكذا غير في الجوانب، نبداو نرشو الكاوكاو هكذا باش يجونا شبان هكذا. نعاودو نروحو لوطخ كوتي. هنا حبيتو ديروا نوات كوكو لكم الاختيار، ديروا اللوز، حبيتو مام جلجلان هذا كولوري لا ينباع تاني تيجي شباب هكذا. نروحو كامل في الجوانب اللي طليناهم لاصوص كراميل هكذا. انا نكمل لي كور تاعنا تاع شبيكه ونتلاقاو صحن. هاهم ديك القلوب البيضاء تاعنا تاع شبيكه بعد ما طليتهم بالكراميل ولصقت هذيك الشوكولا بيضاء. صدقوني جاو رائعين ويذوبوا في الفم. ان شاء الله هاد لاغوسات نال اعجابكم ونتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله. سلام.